عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح أعلمكم كيف تنزلون لعبة سان أندرياس وتحميلها على الموبايل. أولا تطبون على ماركت، هذا البرنامج ماركت، تطبون على هاي، تدوسون على هاي، هو كله PSP، هاي الألعاب مال بلاي ستيشن 2. باعوا درايفر، إله الحرب، إله الحرب الثاني، إله الحرب الثالث، باعوا إله الحرب، هاي درايفر. زين يا شباب، نطلع نعلمكم كيف تحملوها. شايفين هذه بي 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 اس اس بي، شايفين هذه؟ طبون عليه، هذا هو. هسه شو نسوي؟ نطلع من هاي، تدوسون تطبون على هذا بعد. زين باعوا، طبوا على هذا، باعوا إله الحرب، ألعاب. زين يا شباب، تعلمت شلون راح تطبون وتنزلون الألعاب. زين راح نطب هسه. يا شباب هذا درايفر. طبعا طلبوا من عندي انه اسوي حلقات من درايفر، راح اسوي لكم. طبعا طلبوا مني اسوي حلقات وانا حاضر يا شباب، راح اسوي لكم حلقات، بس يكون عندكم هذا البرنامج بي اس بي. بي اس بي او بي اس بي حبيبي، بي اس بي. شلونكم شباب؟ زينين؟ صحتكم وحالكم؟ هذا البي اس بي ما يفيدكم، وهذا الولد اللي بصفي كذاب. تعلمت شلون شباب شلون تنزلوه، بس يا شباب يكون عندكم هذا البرنامج. يكون عندكم هذا البرنامج، هذا وهذا يكون عندكم، وماركت. هذا ماركت طبعا عليه. يلا قوم بقى، قوم اطلع، قوم طفيه وقوم. يلا شباب تعلمتوا هسه اي لعبة تطبون عليها، بس تدوسونها وتروح على البي اس بي. يلا شباب باي، احنا طلبوا مني اسوي حلقات، وشكرا شباب.